تعالى رايح فين؟ رايح فين هنا؟ تعالى. ده بقى قسم تركيب الاحجار على الشمع. اللهم صل على النبي. شايف بيمسكوا الاحجار كده روح حطها على الشمع مكان الفص بالظبط. انا مش عارف الست ملك مخلياني الف بيك المصنع واخلي اصحابي يعلموك. انا مش انا تعبت معاك. كتر خيرها، عاوزاني اتعلم. وتعلمت حاجه؟ ولا اي حاجه، ولا اي حاجه الصراحه. انا هقول لها تخليني في المعرض احسن. الدنيا هنيه كبيره قوي يا ابوي. احسن برضه، خليك في حاجه واحده بس. انت كده بتجلطني انا. منك لله يا ست ملك. ليه منها لله ليه؟ ده جميله قوي ست ملك. ايه يا حبيبي؟ جميله قوي. جميله؟ ايه بقيت رومانسي؟ طب يلا بينا. يلا بينا عشان ست ملك مش هتعرف. معاك يا عم ناصر. يلا.